عن أشياء تؤلمك للكاتب أحمد عبد اللطيف. صباح الخير لروحك، ولروحك ترغم الصباحات على الخير. روحك وحدك التي لا شبيه لها ولا يليق بها سواك، سر وقوع الناس فيك وانجذابهم لك وتمتمة دعواتهم وسباقهم نحوك. روحك الأخف والأجمل بين الأرواح، تلك المعتقة بالبراءة، المحملة بالسلام والوئام، المغلفة بأكاليل الرياحين والزهور. لا تقبلي بأن تكوني شخصا ثانويا أو احتياطيا أو عوضا أو مجرد سد حاجة، ولا تحاولي أن تحتلي مكانة أحد سبقك بحياة أحد. لا تقللي من شأنك، فأنت غالية وتستحقين كل غالي، ومن لا يقدرك حق قدرك فلا تجعلي له مكانا بقلبك، وتأكدي أن هناك من يتمناك ويعرف قيمتك ويعلم جيدا ما تستحقين. لا تبتئسي ولا تحزني، فليقضين الله أمرك ويتولاه ويتكفل بالعاجز داخلك، لن يهملك ولن يتركك ولن يخذلك، وسيرسل لك من يعي أنك أطهر من خلق وأطيب من كتب وأجمل من خجل. سيرسل لك من يتقبلك ويقبل بك بما أنت عليه، فابقي كما أنت زهرة لا يقترب منها إلا الذي يهوى جني الأشواك أولا. وحين سئل لماذا هي قال: طيبة كرذاذ المطر لا تؤذي أحد، مزاجية كالأطفال إذا فرحت بكت وإذا حزنت بكت، عفوية كإلقاء السلام، عاقلة كالأمهات، تستطيع أن تغرقك وتنجيك في آن واحد، لديها القدرة على أن تجعلك تقسم أن الله لم يخلق إناثا غيرها. تكوينها لافت للنظر، قلبها ينبض باللين للدم، عقلها كحجر رشيد تحتاج إلى معجزة لفك شفراته. نرجسية يحتار فيها ابن خلدون، هو مرتبة لدرجة تخيفك، فوضوية لدرجة ترعبك، غير أنها تستطيع بعثرتك وترتيبك في آن واحد. رقة وجبروت بامرأة اجتمع. دعني أقول لك أنها عادية جدا، إلا أن ثمة شيء فيها يجعلك تراها مختلفة تماما عن غيرها. الأنوثة في ملامحها محاطة بصور حياء، البساطة فيها مرقمة بأعداد تصاعدية، كلما كبرت اتضحت معالم براءتها، مزاجيتها تقلب كيانك رأسا على عقب، تبكي وتضحك في آن واحد حتى تشك أنك السبب، تحيرك في أمرها وتدهشك بعطائها، تشعلك وتطفئك بنظراتها. لها ضحكة تأتي بالقلب العاثي تائبا مطيعا. هي عادية جدا، حتى إذا خالط خيالك الواسع حقيقتها أقسمت أن نساء العالمين فيها اجتمع. أما عنك فلا تلتفتي، أكملي سيرك وواصلي تقدمك، وودعي كل ما جرى وحدث دون ندم أو تحسر أو التفات، بل دعي أنف الماضي بما حوى في التراب وتخطيه بلا أدنى اهتمام، فلا يستحق عنائك أحد ولا يستحق حزنك أحد. لا تلتفتي، فكل الذين التفتوا تأخروا وظلوا في أماكنهم يتحسرون. امضي حيث غد، وغد بك ولك أجمل، يا أجمل من قيل في حقها أنك ملكة. سلام عليك بما صبرت فوق قدرتك، وبما تحملت فوق طاقتك، وبما خزلت قدر طيبتك، وبما تألمت قدر عفويتك، وبما بكيت قدر لياليك الموحشة وأيامك الثقال وعقارب ساعتك التي لا تتزحزح. سلام عليك بما نكرت قدر معروفك، وبما طعنت قدر إيمانك وتسليمك، وبما واجهت من خيبات وتعثرات وأنين احتل ضلوعك. سلام عليك يا حبة القلب.